السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أم دنيا بطمة تصدم الجميع بهذا الكلام. أم دنيا بطمة معروف عليها أنها كتدافع دائما على البنات ديالها، وأي واحد سأليهم ما كتخلي فيهم غير اللي نسات. ولكن هذه المرة الكلام ديالها يعني شنو نقول لكم، يعني صاروخي بمعنى الكلمة. واحد story حطاتو البارح اللي كل شيء انتقدها عليه، يعني قالت لها واش انت فعلا صافي نسيتي خير عباد الله، صافي واش انت وليتي زعما انت هي اللي كتامري وكتنهي. شنو نقول لكم، خليكم مع الفيديو وغتشوفوا شنو قالت في story ديالها. كتقول ليس دائما الطيور على اشكالها تقع، فالحياة اوقعتنا على غير اشكالنا واجبرتنا على الكثير، يا ليت الزمان يعيد عقاربه ليتجاهل اشخاص ضاعت ساعتنا معهم. يعني كل شيء قالت عليهم باللي ساعتكم سالات، سيروا الله يعاونكم، لانه فعلا كاين ناس اللي خدلوهم، كاين ناس اللي باقيين معاهم بزاف ديال الفنانين ايضا يعني موقفوش معاهم. ولهذا الام ديال دنيا خدات الدور ديال دنيا وكتجاوب على الناس.